وهلا حديث البلد مع جوليان عزام. Bonsoir جوليان، واهلا وسهلا فيك بحديث البلد. ميرسي. بتعرف انت ليش هون؟ ليه؟ لانه انت قبضاي وشاطر وعامل شيء بيستحق انك تكون بحديث البلد. ميرسي. وانت حديث البلد الليلة. جوليان عزام، انت مشروع فنان لبناني ناجح. نعم. عمرك 8 سنين بس، فزت ببرنامج تالنتين على ال OTV، وانت ضيفنا الليلة بعد ما اصدرت اغنيتك الثانية. اسم الله، اوعى تبيعوا مستقبلنا. مزبوط. في competition جاي بدك تحسني من ادائك لانه جوليان اليوم نزل على الساحة. مزبوط يا حبيبي انا. جوليان لا وعنده ثقة بنفسه القعدة. لانه عامل، لانه شاطر بيعرف حاله شو عامل. جوليان، كيف فكرت انك تغني لاول مرة؟ كانت عمري 4 سنين. خيي كان، يعني اخواتي كانوا يدقوا بيانو، يعملوا يدقوا سلم عليها ويغنوا سلم عليها، وانا صرت احب احفظ وبحفظ بحفظ وبحفظ غنيات وحبيت. وبتحب ملحم بركات، عرفت؟ ايه اكثر شيء. اكثر شيء بتحب ملحم بركات. بحب وديع الصافي، ست فيروز، الموسيقار ملحم بركات. نعم. والفنانة ونجوى كرم. Fans نجوى وراك، fans نجوى وراك، عرفت؟ وملحم زين. كيف على ملحم زين، بس كله يعني زويق. في يكون manager تبعك؟ Please. كل manager هيك بصير كثير ارشي مليارديريه بالمستقبل. في بتقبل تكون هي مديرة اعمالك؟ Okay. Okay. لا لا. جوليان، اوعى تبيعوا مستقبلنا من كلمات مارسيل مدور والحان وسام الامير اللي قدموا لك اياها هديه، وتوزيع داني حلو، ونحن حابين نسمعها منك انت live بدون موسيقى الليلة. Okay. نحن أولاد الوطن الأخضر، نحن أصحاب الذهب الأصفر، وطننا فينا رح يكبر لما نصير كبار. اوعى تبيعوا مستقبلنا، اوعى تقولوا نحن قبلنا، هلا الكن بكرة إلا ومنتحاسب على اللي صار. في شعب معتر موجوع طفى مات من الجوع، اما بعينا دموع ما حدا سألان. وين اللي بده يحاسب وين؟ خلينا ربينا علينا دين، وطننا مقسوم اثنين ما حدا سألان. الله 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 الله. جوليان، مجرد ما تكون انت واللي مثلك وهالمواهب سقلانه، يعني الوطن بألف خير. ايوه. نحن اولاد الوطن الاخضر، نحن اصحاب الذهب الاصفر، وطننا فينا رح يكبر لما نصير كبار. اوعى تبيعوا مستقبلنا، اوعى تقولوا نحن قبلنا، هلا الكن بكرة إلا ومنتحاسب على اللي صار. نحن ولاد الوطن الأخضر، نحن أصحاب الذهب الأصفر، وطننا فينا رح يكبر لما نصير كبار. انت رح تنطي لهون. انت ما تشوفي تعابير مادلين بوجهك. لا لا مادلين حابيني هيك. بتعمل ديو انت ومادلين، بتغنوا سوا؟ Okay. بس ادرسها، مش هيك دغري تعطيها. Okay. عادي. هو بغني كل شيء، انت نقي مين بدك. انت مديرة اعماله هلا بتقرر. ولو مش كل شيء، كل شو بدك، شو بدك؟ لا مش علنا. كان عندي ديو بس نسيته. لا كيف؟ هلا دغري بس شفتها نسيت الديو تبع اللي كان عندك اياه؟ بتالنتين اخر حلقة على ال final من بالصيف، يعني عملنا ديو مع، عملت وحده مع وحده صغيرة عمرها 6 سنين. تقبرني يا كبيرة. حياتي يا كبيرة. ديو من الاغاني اللي بتعرفها. شو بدك تغني؟ يا حب اللي غاب. يا حب اللي غاب. يلا يلا بلش. يا حب اللي غاب من عمري أنا، الله، حياتي عذاب حرمت الهنا الهنا الهنا. أنا دوري. هلا هي يا حب اللي غاب من عمري أنا، حرمني العذاب حرمني الهنا، الهنا. من بعدك لمين هالمين هالمين زاربين حنين، الله، وبتشرق لمين هالمين هالمين شمسك يا دنيم، يا حبي يا غالي يا ساكن ببالي سواد الليالي، حياتي أنا، الله. حياتي أنا أنا أنا. أول ضيف، أول ضيف من 1300 ضيف، أول ضيف بخليني أوقف عن الكرسي وما أقدر ما أوقف ما زقف له عن جد. لا أنا جاي بوس. أنا بقول لك هيدا أول ضيف توقف له وحدة في البلد. الله يحميك، الله يحميك. شو كنت عم بتقول جوليا؟ امي كانت تقول لي قوي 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 قوي. كنت عم بحضر ال rehearsal فوق نحن وناطرين. قلت لي امي قوي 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 قوي. بس منى ما وقفت لحدا غير لك انت. اول لا لك انت، تخيل يعني ما دام مش قوي اقوى شيء كمان. بس بدي اقول لك شغله منى، قد كانت امه لجوليان عتلانه هم فوق وعم تعد له الغنية وتقول له علي اقوى اقوى، وقال انا اتركيه خليه يرتاح لانه اكيد اكيد تحت رح يبدع. انا صير لها، انا صير لها okay mommy، okay mommy، okay mommy. اخر شيء قلت لها يعني اخذتها، يعني جوليان اخذتها على عقلاتها شوي. وقتها نزلت لتحت قلت لها okay بطل في اقول لك mommy، okay تحت رح اعمل لك اربع شيء، okay يلا رح قوي هونيك ما تغني. سويت بس منى هلا اذا بعد عم نشوفها لل mommy على البلازما bonsoir مدام، الله يخلي لك اياه، اسم الله، الله يحرسه من العين. بيا علمني كل شيء وبيك كمان، برافو عليك. خلينا نحكي للوالد ولاخوتك كمان اللي تعلمت منهم. جوليان حافظ اغاني منيح؟ حافظ اغاني منيح؟ ايه، لانه هلا بدنا نعمل ال blind test كله سبق على الاغاني. okay. اهلا وسهلا فيك والله يوفقك جوليان.